السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لحظات مع رسم بعض تفاصيل الرسم المهمة للرسامين المبتدئين. النباتات وكيفية إنشاء النباتات بشكل سهل وبسيط. زي ما احنا شايفين المنظر عبارة عن معدية بسيطة في قناة صغيرة من حولها الزروع من هنا وهناك، وطبعا زروع مختلفة، أوراق مختلفة. نشوف تفاصيل كل نوع من هذه الأوراق. الأمر سهل وبسيط، هو بس نكون محضرين معانا يعني قبل الرسم 3 درجات من درجات الأخضر أو 4، ونبدأ نستعمل من الألوان اللي احنا حضرناها دي زي ما احنا شايفين بهذه الضربات. الأوراق الكبيرة أو النباتات القريبة دي أوراقها كبيرة زي ما احنا شايفين، نباتات ذات الأوراق الكبيرة، وهناك نباتات ذات الأوراق الرفيعة والطويلة، وهناك أوراق متوسطة مسحوبة بشكل معين وفي دائري. كما قلنا تنوع النباتات، وده بنشكله بالضربات اللي احنا شايفينها. الأوراق الكبيرة دي وضعنا اللون الزيتي الغامق الأول، وبعد كده بدرجات الأخضر بدأنا ندي هذه الأوراق، وكلما ارتفعنا بالأوراق كلما كان اللون يعني أفتح ومضيء أكثر، والإضاءة بتكون بالأبيض والأصفر، نزود على اللون بالأبيض أو الأصفر. شوف الجزئية اللي معانا دي، تلاحظ إن الأخضر اللي احنا بنحطه أخضر بارد، فيه الأزرق واضح أكتر من الأصفر. ليه؟ لأنه في الظل. طبعا لو طلعنا ناحية الضوء هنزود الأصفر والأحمر كي يعطيك الحرارة. لما طلعنا بره في المكان المضيء زودنا الإضاءة ازاي، أما النباتات والإضاءة في المكان المظلل بتكون أيضا بألوان باردة وإضاءة مناسبة للألوان اللي في الظل أو النباتات اللي في الظل. وتعالوا نشوف المنظر ده من البداية، يعني ده كانت نهاية المنظر. تعالوا نشوف المراحل من البداية، بدأنا بإيه وكيف كانت الرسمة دي في البداية وكيف تحولت بالخطوات السريعة. هكذا كانت، وبدأنا نملأ المساحات بهذا الشكل السريع زي ما احنا شايفين. المياه وانعكاسات الأشياء في المياه بهذه الضربات السريعة. يعني هو الفيلم كله فيلم يعني سريع، نمر مرور سريع على هذه المراحل وأهم الضربات وأهم الخطوات وأهم اللحظات الإنشائية لهذا المنظر. السماء هنا في المنظر ده مش باينة، ولكن اللي باين النباتات وخلاص. الكاميرا التقاط الصورة كان على الأرض فقط من أعلى لأسفل، ما فيش أي مساحة للسماء هنا، لكن النباتات بعيدة وضعناها باللون الأصفر، وفي القريب زودنا الأخضر شوية، وبدأنا نأسس للنباتات بألوان الظل اللي بعد شوية إن شاء الله نضع عليها بالألوان ألوان الضوء درجات الأخضر اللي شفناها من شوية. والأخضر بدرجاته طبعا بيتكون من الأصفر والأزرق، وزي ما قلنا عايزين نزود الأزرق شوية في الأماكن اللي فيها الظل، نزود الأصفر شوية في الأماكن اللي فيها الضوء، وهذا ما يحدث الإضاءة والتظليل. وباللون الأحمر بنحول اللون الأخضر لزيتي
ودرجات كثيرة جدا، درجات الأخضر ودرجات الزيتي، درجات كثيرة جدا. إنما هي بهذه الألوان الثلاثة، أصفر وأزرق، هيديك أخضر مباشر. زودت الأصفر شوية هيديك أخضر مضيء تضع بيه في الإضاءة في الأماكن المضيئة. زودت أزرق شوية هيدي لك أخضر بارد يوضع في الأماكن المظللة. وطبعا بنتحكم في الدرجات باللون الأبيض، يعني عندما نريد يعني اللون أفتح شوية أو كده بندخل اللون الأبيض مع الأصفر. لاحظنا وضع جسر الظل، وبدأنا ناخد من جسر الظل وندرج الألوان. جسور الظل كما قلنا بتفصل بين الأشياء وبعضها، التقاء الأشياء ببعضها لا بد أن يكون هناك جسر ظل وكي يحدث التباين. كل جزئية ومساحة ولو كانت صغيرة من النباتات بنديلها جسر ظل وجسر ضوء. جسر ظل في الأصل من تحت خالص، وجسر ضوء في الأطراف العالية خالص. ونبدأ ندي بعض الأطراف المضيئة زي ما احنا شايفين الآن، ولكن في الأجزاء العالية. ومن تحت طبعا جسر الظل واضح، وبيكون واضح جدا في الأماكن القريبة والمساحات القريبة. طبعا مساحات الأخضر البعيدة فيها جسور ظل خفيفة مناسبة للبعد. كل ما كانت العناصر بعيدة كل ما كانت الألوان باهتة ومش باينة بشكل كبير. طبعا التقاط الصورة كان من تحت على الأرض مفيش السماء، ولذلك جزئية النخلة من تحت فقط هي اللي ظاهرة. تابع معايا ولاحظ كيفية إنشاء هذا الجذع ووضع الأضواء والظلال، وكيفية دخول الضوء على الظل وبالعكس دخول الظل على الضوء. ملينا باللون الوسيط ونقترب ونشوف الضوء. شفت الضوء من هنا، ونبدأ نوزع من الضوء ليم الظل هكذا تختلط الألوان ببعضها. طبعا النخلة فيها تدريجات كده وحزازات مراعينها واحنا بندي الأضواء. الأضواء بتوضع على البروز الحروف البارزة فبتظهر بهذا الشكل. وطبعا الأماكن العميقة بتاخد باللون الغامق لون الظل، ففي الحال بتظهر التجاعيد والبروز والطبقات، هذه الطبقات. هنا بعض الفروع العشوائية هكذا وضعناها. وننتقل لبعض اللمسات الخفيفة. طبعا الظل في المياه، ظل النخلة، وبعض الرتوش كده الضوئية في النخلة والمعدية اللي معانا دي، معدية سريعة عبارة عن شجرتين ولكن معمولين بشكل عشوائي بدائي كما سنرى الآن. وبقيت النباتات اللي تحت دي شفناها وكيفية إنشائها في البداية. فإلى هنا تنتهي رحلتنا، يا رب نكون استمتعنا واستفدنا. ودعواتي للجميع في النهاية بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.